يسلمك، يعطيك الصحة. Bon، صحة رمضانكم، صحة رمضان كل الشعب الجزائري والشعب العباسي. Bon، الاتصالات هذه كانت صافي من العام اللي فات، كان عندي اتصال مع الفريق. انا كنت مرتبط على ديك اللي ما قدرتش نلتحق. الحمد لله، كتب المكتوب. كي كتب المكتوب انا جينا هنا بالعباس، مضينا على العقد والحمد لله جرت في ظروف مليحة. اتحاد بالعباس فريق غني عن التعريف، دا مواسم مليحة من نهار طلع القسم الوطني الاول. العام اللي فات كانت تحصل على كاس الجمهورية. عنده فريق متكون من عناصر لا باس عليها، تلعب كره مليحة. فيه لاعبين تعرفهم في الفريق؟ فيه لاعبين نعرفهم، على غرار نبيل عمارة، تما كاين لاعبين تاني عندي علاقة مليحة معاهم. الحمد لله، ان شاء الله هذا ما يكونش ما راحش يكون عليا عائق في الفريق. الحمد لله ندمج معاهم normal. والحاجة اللي خلاتني نلتحق فريق اتحاد بالعباس على الفرق اللي طلبت خدمات تاعي ان الفريق كما كان عنده الاستقرار، خلى اللاعبين تاعو تاع الموسم الماضي، فريق يلعب كره مليحة اللي تساعدني نقدر ننضبط معاها. ان شاء الله ما عليا نزيد نجي، ان شاء الله جيت باش ندير نمد الاضافة ان شاء الله الفريق هذا، وان شاء الله نشرف الثقة اللي داروها فيا، سواء المسؤولين سواء المدربين ان شاء الله. Bien sûr، انا كاين بزاف لاعبين اللي من اتحاد بالعباس التحقوا بالمنتخب الوطني. ان شاء الله انا جيت لهنا باش نزيد نخدم ونبرز الفريق هدايا، واللي ما ان شاء الله نكون في المنتخب الوطني ان شاء الله مستقبلا، وهذه امنية تاع كل لاعب يلعب كره قدم. وان شاء الله بالخدمة والاجتهاد المثابرة ان شاء الله نلحقوا المبتغى ان شاء الله في نهاية الموسم. شيخ معز مدرب غني عن التعريف، الفرق اللي راح خدم معها كامل دار نتائج ايجابية وكانوا راضيين عليه في المحيط الكروي اللي تدرب فيه. الحمد لله كانت عندي علاقة مليحة معاه، عنده ثقة فيا، نشكره على الثقة هذه اللي دارها فيا، وان شاء الله نبروفيها له ان شاء الله، سواء هو سواء الرئيس تاع الفريق، ان شاء الله نبروفيها لهم ان شاء الله في الميدان، ونمد باذن الله ان شاء الله نوعدهم باللي نمد الاضافة ان شاء الله للفريق هذا. مده العقد تاعي هو عامين في الفريق هذا، وان شاء الله لما لا مستقبلا ان شاء الله تسمى المشكل ما راهوش في العقد، ان شاء الله نديروا كما نقولوا deux saisons هذوما ملاح، وان شاء الله لما لا نكملوا ان شاء الله في الفريق هذا مستقبلا ان شاء الله. والله ان شاء الله انا حاجة نطلبها من الانصار، حاجة اللي طولين نوعدهم بها ان شاء الله. ايت فرقان الفرق اللي يلعب فيها كامل، فرق كامل اللي يلعب فيها مد à fond فيها، وخلى كما نقولوا رضا تاع الجميع، سواء الانصار سواء الادارة. ان شاء الله انا في الفريق هذا نمد à fond، ما نبخل عليه بوالو ان شاء الله. كما نقولوا الفريق هذا راه في تطور مستمر. ان شاء الله جيت لهنا ان شاء الله باش نزيد الفريق هذا يافونسي ويروح للامام ان شاء الله، ويلعب على المراتب الاولى ان شاء الله في الموسم المقبل ان شاء الله. ونشكركم، صحة فطورك. بارك الله فيكم، صحة فطوركم، صحة فطور كل الشعب الجزائري ان شاء الله، ويعيد علينا الصحة والهنا، وصحة عيد تانيك مستقبلا على الشعب الجزائري كامل ان شاء الله.